السلام عليكم، مرحبا بكم الناس الكل. فيديو جديد على قناة المعلم للتصليح. عندنا سكوتير هذايا باش نبدلو لها كعبة بيستون. هذايا بيجو سبيد فايت 3 باش نبدلو لها كعبة بيستون. سكوتير هذايا عندها حكاية طويلة وغريبة شوية. عندها عمير راقدة توا. الموتير هذايا مولاي كان باش يشعلها، هزها السكليس غفاز، زعما سقطها له، زعما عدمها له جملة واحدة. كان باش يشعلها ببريكية، جابها لي قال لي معمولك الرب يشوف لي حل. سبيد فايت 3، هذه بيجو سبيد فايت 3. هذوما كيما النيترو بالماء، ونجحوا خير من النيترو. عندنا هذايا البومبة متاع الزيت، هذايا الدقريس. البومبة متاع الزيت متاعها إلكتريك بالضوء، تخدم بالكورون بالتريسيتي. كما قلت لكم هذوما فيما يخص الماء نجحوا أكثر من النيترو. البومباو متاعها تشد، معناها ما تضربش. عندنا البومباو هذايا متاع الماء اللي يدور الماء، هذايا خرجت مع الموتور توا عندها 5 سنين ما ضربتش، جوها باهي، قاعدة تدور في الماء بالرغم انه مولاها ساعات يصب لها ماء متاع سبالة وتمشي، قاعدة تمشي، جوها باهي. نيترو بالنسبة للنيترو كل 3 شهور تبدل بومباو. بالنسبة لهذه البومباو متاعها ناجحة. باهي كيما قلت لكم اليوم باش نبدلو بيستون. عنا هذايا السيلندر متاعها، هذايا كيما قلت لكم هزها الغفاص هو اللي حلها وخلاها كيكه ما نجمش يركبها، وزعما سقطها الموتور. كانت لاباس عليها، تو نحكي لكم الحكايه من بعد. بالنسبه للجوانات متاعها ما لقيناهمش في الكاترفا، ما لقيناش. ركبنا لها جوان تاع نيترو داخلاني، هذاك متاع نيترو هذايا. نحينا له الوذنين متاعو وكل الوذنين الخارجين قصيناهم، علاش خاطر ما يجوش في البلاصه اكبر شويه. باش نركبوا لها جوانات توريك، باش نعملوا موديفيكاسيون كما قلت لكم. نركبوا لها جوانات توريك صغار كيما هكا. هذوما يتباعوا في الكونكوري نلقاوهم. لازمك تاخذ نوعيه مقاومه للسخانه، مش اي نوعيه تركب. هذوما باش نوريكم. هذا الجوان تاع نيترو الاصلاني، هذا الدوره متاعو اكبر، ما تدخلش في البلاصه لهني. متاع البيجو تلقاها اصغر. ما لقيناش احنا في الكاترفا. شنو عملنا احنا؟ قصينا الوذنين هذوما، قصيناهم وركبنا جوانات توريك صغار كيس وحدهم، فهمت؟ ما نحبسوش. المهم لازمنا ديما نلقاو حل، مش نجي نقوله ما لقيتش ولا نحبسو. معناه الموتور تبقى حابسه، تبقى راقده خاطر ما لقيناش بياسه، ولا لازمنا ديما نلقاو حل. باهي خلينا نشوفوا توا البيستون تاعها باش نشوفوا الكارثه. توا شوفوا البيستون كيفاش مكسره. هذه ما تكسرتش في الموتور، هذه تكسرت بعد ما تنحت السيلندر. الغفاص اللي هزها له مول الموتور هزها الغفاص، قال له فيها جوان كيلاس، سكتت الموتور ما حبتش تخدم. جوان كيلاس لاباس عليه، هو قال له فيها جوان كيلاس. حلوا الكيلاس، عمل لك حلوا السيلندر. من بعديك يعمل لك يضرب على الكيك والسيلندر منحي. البيستون تتكونسه في الكارتير وتتكسر. كسر له البيستون وحبسنا غادي. فهمت كيفاه؟ هزها مولاها روح بها. تسبب له في كارثه كيما تشوفوا. الجوان كيلاس لاباس عليه والموتور ما يدور، جوها باهي. ما سكتتش البان متاع الموتور، سكتت ما سكتتش من جوان كيلاس. معناها حلها له وكاكا، كسر له البيستون وكاكا، معناها هكاك خدمه كلها زايده. جابها لي قال لي معمولك الرب يشوف لي حل. انا خذينا لها بيستون جديده باش نركبوها لها، وبحول الله ترجع جوها احلى جو. وانتي كانك تتفرج فينا وماكش مشترك، ابوني للشين يوتيوب، فعل الجرس باش يوصلك اشعار بفيديوهاتنا جديده، لايك للفيديو، كومنتير كان عندك سؤال ولا استفسار. ناخدو شويه زيت. البيستون لازم تركب بالزيت. فما سكليستية برونتيات غفاسه يوحل كيكه بالشايح، معناه يخدموا في خدمه تاع غشه بالرسمي. معناها كعور ودز للعور، يهلكهم ويعري عقهم. التصليح موش هكاكا تغفيس. التصليح هو فن، والمعلم للصيانة فنان في التصليح، وهذه حاجة ما يختلفوش عليها اثنين. فهمت كيفاه؟ تويك نركبو السيركليبس. هذا سيركليبس بيستون. مرة جبت ابرونتي يخدم معايا، طفل كايم مجتهد شوية،
يعرف يصلح يعرف يخنتب، علمته وين كي التصليح وكل شيء. اما عنده مشكلة يسرق السيركليبسوات يسرق فيهم، فهمت كيفاه؟ تخلي بحذاه السيركليبس نتاع بيستون ولا نتاع اي حاجة تجي تتلفت وينو السيركليبس ما فماش، وهو يهز السيركليبس يحطه في جيبه، فهمت يعمل؟ مرة كي على غرادة دخلت ايدي في جيبه نلقى 50 كعبة سيركليبس. باهي تويكا باش نركبو البيستون، عندنا الساقمونات هذايا فما جوبي لهنا هكا مسمار صغيرة كي طالع شوية ذاك تجي فيه الحلة متاع الساقمون جوبي. عندنا الفلاش هذايا في البيستون، الفلاش هذايا يجي لوطا، هذا يجي شيرة الشاقمون ما يركبش الفوق، فهمت؟ والحلة متاع الساقمون يجو من فوق وذوما، والفلاش يجي لوطا. نحط شوية زيت نفخها معناها الساقمونات بالزيت باش يخدموا مليح، ونركب في البلاصة هيكا جوها باهي، هيكا تخدم جوها باهي كيما قلت لكم. ريتو الفلاش هذا يجي مقابل الشاقمون، هاكا مقابل الشاقمون جو باهي. بالنسبة هذه الباق بيل نفخوها بشوية زيت قبل ما نركب. كيما قلت لكم الباق بيل نفخوها بالكدا بالزيت. تويكا نركبو السيركليبس، هي دخلنا البيستون في البيل. ندخلو السيلندر في بلاصتها من غير جوجونات، هذايا تركب علاش خاطر في البيجو معناها فما بولونات يكبسو من برا، مش كيما الانواع الاخرى فيها جوجون. تويكا باش عندنا جوانات توريك الصغار وذوما اللي وريتهم لكم، تشدوهم بشوية كول جوست معناه فيكساسيون باش يتفكسوا في البلاصة، ما يتيحوش من البلاصة كي نجي نركب. علاش خاطر ما فيهاش جوجونات كيما قلت لكم، فيها بولونات يكبسوا من برا، فهمت كيفاه؟ نحط الكيلاس نتاعي، هذا بولون صغير نفكسي بيه، ومن بعديك نركبوا البولونات البرانسيبال هذوما 4 بولونات، نركبوهم ونكبسوهم وجو نحلى جو. هذيا هي معناها تركيب السيلندر كهو ساهي كملنا ركبنا السيلندر. ما بقى كان باش نكملو نركبو معناها شوية كاريناج وشوية منه ومنه، ونديماريو الموتور وجو نحلى جو. قبل ما نديماريو نعبيوها بالماء، نصبولها الماء متاعها. باهي تويكا ننزلو على الديريتات كيما هكا باش كان ثم هواء حاصل في الكاوتشو معناه يخرج هاك الهواء الكل باش الماء يدورلنا بالكدا جو نحلى جو. باهي تويكا مبقالنا كان الديماراج، نديماريو الميكانيك. ياكا هو امورنا واضحة كيما تشوفوا. توا نحيو الديريت هذا باش تشوفوا الماء يدور ولا لا. كيما تشوفوا الماء يدور جو باهي. الى اللقاء، فيديونا اليوم سايي، نتقابلوا في فيديو جديد، الى اللقاء.